السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي أجد السافد. اليوم إن شاء الله غادي نديرو تاني إبيزود ديال الكونطابيليتي جينيرال سيمستر 1. في البروميير إبيزود كنا هضرنا على لانتروديكسيون جينيرال الكونطابيليتي جينيرال، واللي طرقنا فيها جميع المصطلحات او لي برينسيپ دو باز ديال الكونطابيليتي جينيرال. في هذا الإبيزود هذا غادي نهضروا على ليطا سينتيز، البيلون. دونك البلان ديال الكور غادي نهضروا اولا على ديفينيسيون ديال لو بيلون، illustration، كذلك لي ستركتور ديال لو بيلون، وغادي نهضروا على لو بيلون اي ريزولتا، واخر حاجه غادي نختموا بها هي لابليكاسيون اللي غادي نعرفوا فيهم كومون ديتيرميني لا ريزولتا ا بارتير دو بيلون. ولكن قبل ما نبداو الشرح ديالنا غادي نطلب منكم انكم تشتركوا في القناه وانكم تبارطاجوا مع الاصدقاء ديالكم باش حتى هما يستافدوا. دونك نبداو على بركه الله. Alors on commence par définition de bilan. Donc c'est quoi le bilan? Le bilan est un tableau qui représente la patrimoine de l'entreprise à un moment donné. Autrement dit, sa situation économique et financière, généralement établie à la fin de chaque exercice comptable à 31 ديسمبر. اذا البيلون هو واحد الطابلو تعطينا الحاله ديال الشركه، ومني كنهضروا على الحاله سيتادير الحاله ديالها الاقتصاديه وكذلك الماليه. وكذلك لو بيلون كيكون عنده علاقه بالوقت، يعني كنركزوا كيف ما هنايا عندنا ان مومون دوني، لان البيلون ديال لانتربريز ديال هذا العام راه ماشي هو البيلون ديال العام اللي فات وماشي هو البيلون ديال العام الجاي او العام اللي وراه. فالشركه كل نهار تدير مجموعه من العمليات، يعني في البيلون كيكونوا عندنا الفلوس اللي كيدخلوا، الفلوس كذلك اللي كيخرجوا. الشركه كتبيع لي برودوي وكذلك كتكون محتاجه لي برودوي عاوتاني كتشري لي برودوي اخرين، تشري ماتيريال جداد، تدير تعاملات مع لي بنك ولي كليون، كتاخد كريديات الى اخره. دونك البيلون كيتبدل مع الوقت، ça dépend les opérations اللي كيديرهم. Le patrimoine d'une entreprise est l'ensemble des biens corporels et incorporels, des droits, la créance et des obligations dette qui la caractérisent à une date donnée. Le patrimoine تتعني لينا ما تملكه الشركة حاليا، يعني داكشي اللي تحت السيطرة ديالها، بالإضافة إلى داكشي اللي تتسنو للكليان. باغ اكزومبل هي باعت واحد الماتيريال لواحد الكليان وهو ديجا باقي ما خلصهاش فيه، دونك هنا خاصها ضروري تحسبه، حيت هو من بعد غادي يخلصها فيهم غيدخلوها الفلوس. وكذلك نحسبوا لي ديد ديالها، يعني الديون. مثلا خدات ان كريدي من واحد لا بنك، اذا هنا خاصنا نحسبوها وندخلوها في لو بيلون. دونك في لو بيلون كندخلو كلشي، حتى الكريدي اللي علينا وحتى الكريدي اللي عطينا للكليون. لو بيلون est nécessaire pour tout l'entrepreneur. Il se compose de l'actif et de passif. يعني هنا البيلون هو ضروري بالنسبة لجميع الشركات، وهو كيتكون لينا من لاكتيف والباسيف اللي غادي نطرقوا ليهم في البارتي ديال لي ستركتور. عندنا واحد لو بيلون دو لانتربريز وانا كيفاش كيكون عندنا en 1 2018، يعني في الديبي ديال 2018
فوالا كيكون عندنا لاكتيف والباسيف. كيكون عندنا لي زيليمون اللي في لاكتيف كنديروهم في لاكتيف، سوا في لاكتيف ايموبيليزي او لاكتيف سيركيلون او تريزوري اكتيف. ولي زيليمون اللي كيكونوا عندنا في الباسيف كذلك، الا كانوا عندنا في فينونس بيرمانون كنديروهم في فينونس بيرمانون، كانوا عندنا في باسيف سيركيلون كنديروهم في باسيف سيركيلون، وإلا كانوا عندنا عاوتاني في تريزوري باسيف كنديروهم في تريزوري باسيف. فوالا كيفاش كيكون عندنا لو بيلون. غادي ندوزو لو ستركتور ديال لو بيلون. لي بيلون اي كومبوزي عندنا دو بارتي، l'actif et le passif. L'actif qui représente la destination ou l'emploi des ressources mises à la disposition de l'entreprise à une date précise. يعني انه لاكتيف هي مجموعه ديال الممتلكات ديال لانتربريز، داكشي كامل اللي كتملك لانتربريز كنديروهم في لاكتيف. دونك لاكتيف كيكونوا عندنا مقسم لثلاثه اللي هما لاكتيف ايموبيليزي، اكتيف سيركيلون اي تريزوري اكتيف. دونك لاكتيف ايموبيليزي كيكون عندنا في لي كلاس 2 comprend les biens qui composent l'entreprise destinée à être conservée durablement dans l'entreprise plus 12 mois. يعني les éléments اللي كيكونوا عندنا في l'actif immobilisé تيبقاو مدة طويلة، يعني أكثر من 12 شهر، c'est-à-dire عام، أكثر من عام. وعندنا كذلك l'actif circulant اللي كيكونوا عندنا في les classes 3 comprend les éléments faisant à partir du siècle d'exploitation. يعني هما جميع العناصر اللي تنستعملوهم في النشاط ديالنا العادي. Les trésoriers actifs, le rubrique secondaire comprend la disponibilité dont dispose l'entreprise. يعني هو أي حاجة كتكون تحت التصرف ديال l'entreprise، مثلا بحال الرصيد ديالها اللي كيكون عندها في لابون كيكون تحت التصرف ديالها، دونك كندخلوه في لو تريزوري اكتيف. ندوزو الباسيف. عندنا اولا عندنا الفينونس بيرمانون كيكون عندنا في لو كلاس 1 comprend les ressources dont dispose l'entreprise de manière permanente. يعني مثلا كيكون عندنا لو كابيتال اللي هو راس المال تيكون النهار الاول وتيبقى عندنا واخا دوز شحال ما داز من سنه كيبقى في لانتربريز. عندنا الباسيف سيركيلون اللي كيكون في لو كلاس 4 regroupe toutes les ressources liées à siècle d'exploitation. يعني لانتربريز ديالنا شات واحد السلعه وما خلصناهاش، دونك هي دين على الشركه، اذا هنا تنديرها في لو كلاس 4 وتندخلها بلو ديت فورنيسور. لو تريزوري باسيف اللي كيكون عندنا في لو ريبريك 55 هو لونسومبل دي سولد كريديتور رومبورسابل ا كور تيرم. نعطيو مثال باش نفهمو اكثر. انايا خديت واحد السلعه من واحد الشركه، دونك خديتها ب 2000 درهم. منين خديتها انايا ب 2000 درهم كتبت ليه شيك فيه 2000 درهم. منين هو مشى يتيري الشيك ديجا انا عندي في الحساب ديالي 1500 درهم، دونك هنا لا بونك كتعطيه 2000 درهم كامله، وداك 1000 درهم اللي بقات انا كندخلها في لو باسيف، c'est-à-dire في التريزوري باسيف. l'équilibre de bilan. L'important, le bilan doit toujours être équilibré. Le total de l'actif de bilan doit obligatoirement être égal au total de passif de bilan. Le bilan comptable est fondu sur le principe d'équilibre financier, c'est-à-dire que chaque élément de l'actif de bilan correspondant à un élément de passif. Autrement dit, chaque emploi inscrit à l'actif correspondant à une ressource inscrit au passif. Généralement, total de l'actif est égal total de passif. يعني إلا كانوا الفلوس كانوا في الباسيف ومشاو لاكتيف، دونك هنا total لاكتيف est égal total de passif. إذن لو بيلون
ما كانش عندنا فيه ليغاليتي، هنا تنعرفوا انه عندنا شي خطا وخاصنا نصلحوه. دائما كيكون عندنا التوتال ديال لاكتيف ايتيغال توتال دو باسيف. Le bilan est le résultat. À la fin d'un exercice comptable et après le plusieurs retraitements faits par l'entreprise, le bilan fait apparaître une différence entre le total actif et le total passif. Cette différence correspondant à un résultat réalisé par l'entreprise qui peut être bénéfice ou perte. Si le résultat est une perte, si le passif est supérieur à l'actif. Le résultat est bénéfice si l'actif est supérieur au passif. يعني الشركة في بداية العام كتحط لينا واحد لي بيلون ديالها اللي كيكون في لا بروميير جونفي ديال ان او في نهاية السنة، يعني لو 31/12 غادي نشوفوا ان الشركة شنو دارت من بعد مجموعة ديال لي زوبيراسيون اللي دارتهم، لي زوبيراسيون ديال البيع والشراء، انها واش ربحات ولا خسرات. وهنا تنحسبوا التوتال ديال لاكتيف او التوتال ديال الباسيف، او كنشوفوا الا كان عندنا كيف ما قلنا هنا لاكتيف كبر من الباسيف خرج لنا بوزيتيف، سيتادير هنايا كيكون عندنا لو بينيفيس. كان عندنا الباسيف اكبر من لاكتيف كيكون عندنا لو بيرت. اول ابليكاسيون ليكزامبل 1. La société LI 777 va communiquer les informations suivantes au 1er janvier 2000. عندنا le fournisseur 200,000، عندنا لومبران 800,000، عندنا لو كليون 200,000، عندنا الكابيتال هو 2,500,000، عندنا الريزولتا 500,000، عندنا لاكاس 50,000، لو تيرا 700,000، لو بريف 500,000، لو مارشانديز مليون، عندنا لو فري ديتابليسمون 600,000، عندنا لو تيتر دو بارتيسيباسيون 400,000، عندنا لو تيتر دو ديبلاسمون 100,000، عندنا لو باتيمون 1,450,000، وعندنا لو كريونس 700,000، وعندنا لو بريتور 300,000. travail à faire عندنا قال لك représenter son bilan en 1er janvier 2000. دونك هذا عندنا سؤال واحد اللي غادي نجاوبوا عليه دابا. كنرسموا الجدول كنديروا لاكتيف المونطو حداها والباسيف والمونطو ديالها. دونك كنبداو نعمروا لي زيليمون. اول حاجه كنكتبوا لا اكتيف ايموبيليزي، اكتيف سيركيلون، تريزوري اكتيف. كنمشيو للباسيف كنديروا باسيف ستابل او باسيف فينونس بيرمانون، ومن بعد كنديروا الباسيف سيركيلون. دونك كنحطوا لي زيليمون كاملين اللي كيكونوا عندنا في لاكتيف ايموبيليزي كنحطوهم في لاكتيف ايموبيليزي. بيان سور كنعتمدوا على البلان كونطابل. دونك كنحطوا عاوتاني لاكتيف فينونسيير اللي فيها لو مارشانديز، وعندنا لو كليون، وعندنا التريزوري اكتيف كيكون لا بليبار ديال ليكزارسيس كيكون فيهم كيعتمدوا على لا كيس او لا بنك. دونك هنايا عندنا لو تيتر دو بلاسمون وعندنا لا كيس. بالنسبه للباسيف كنحطوا فيها لي زيليمون ديالها، عندنا الكابيتال، عندنا الريزولتا، عندنا لومبرا، عندنا لو بريتور كنحطوا لي مونطو ديالهم، وعندنا الباسيف سيركيلون اللي عندنا فيه لو فورنيسور، عندنا لو كريونسيير اللي ب700,000. دونك هنايا لو تريزوري باسيف ما عندناش. دونك هنا كنجمعوا التوتال الاكتيف والتوتال الباسيف، وكنلاحظوا ان عندنا توتال الاكتيف كيساوي لنا توتال الباسيف. دونك ليكزارسيس صحيح. دابا غادي ندوزو للدوزيام اكزارسيس. عندنا لو بيلون دون انتربريز établi à l'idée de renseignements suivants. عندنا لو كليون 1,200,000، عندنا لو بنك 800,000، عندنا لو ديبون مليون، عندنا لو ماتيريال دو بيرو هي 2,500,000، لي في ابيي هي 180,000، عندنا لا كونستركسيون هي 1,300,000، عندنا لو بريتور عندنا 4,000,000، عندنا لو ديبيتور عندنا 900,000، ماتيريال دو ترونسبور عندنا
جوج المليون وميتين ألف، عندنا لو فورنيسور مليون وربعمية ألف، عندنا لاكاس عندنا مليون ومية ألف، لو ستوك دو مارشانديز عندنا مليون وخمسمية وثمانين ألف، عندنا لومبران 3 المليون، عندنا الكابيتال 12 مليون، عندنا لي موبيليا دو بيرو عندنا 2 المليون و400 ألف، لو تيتر دو ديبلاسمون عندنا 2 المليون و800 ألف. travail à faire عندنا déterminer le résultat، غادي نقلبوا على الريزولتا بيان سور من غادي نلقاوها غادي نشوفوا واش البينيفيس او بيرت. وثاني كيستيون هو ريبريزونتي لو بيلون، وغادي نديرو لو بيلون. دونك غندوزو دابا للكوريجي. بالنسبه للناس اللي باغيين يخدموا هاد ليكزارسيس ممكن ليهم يحبسوا الفيديو يخدموه راسهم ومن بعد انهم يشوفوا التصحيح باش اولا يعرفوا واش انهم شادين هاد البارتي ديال الكور، ثاني حاجه واش فاهمين لي برينسيپ ديال هاد البارتي هادي. دونك السؤال الاول ديتيرميني لو ريزولتا. دونك كنعرفوا ان لي ريزولتا هي توتال لاكتيف موان توتال باسيف، كنحسبوا توتال لاكتيف سيتادير كنجمعوا توت لي زيليمون ديال لاكتيف اللي كتعطينا 16 مليون و980 الف، وعندنا التوتال باسيف كنجمعوا توتال ديال الباسيف كيعطينا 21 مليون و380 الف. دونك كنشدوا التوتال لاكتيف موان التوتال باسيف كيعطينا إتيغال ناقص 4 المليون و400 ألف. دونك هنا عندنا الريزولتا نيجاتيف سيتادير عندنا الباسيف سيبيريور à l'actif، دونك عندنا لو بيرت. هذا لا بروميير كيسيون. السؤال الثاني كنديرو لا بريزونطاسيون سور لو بيلون. بيان سور البيلون كيتحط نفس البيلون اللي كنخدموه في الدي بي، غير كنزيدو ليه شي حاجه اللي هي دابا غادي نقولوها. كنديرو اكتيف ايموبيليزي، كنديرو لي زيليمون اللي عندنا في الاكتيف ايموبيليزي، لي زيليمون اللي عندنا في اكتيف سيركيلو عندنا لو تريزوري اكتيف. بالنسبه للباسيف كنديرو الباسيف لي زيليمون الباسيف وكنديرو بالاضافه الى لي زيليمون الباسيف كندخلو داك الريزولتا. فوالا هي دخلناها كتبنا الريزولتا وكتبناها اللي عطاتنا 4 المليون و400 الف، دخلناها ديجا تما. باسيف سيركيلو درنا لي زيليمون الباسيف سيركيلو، وهنا تريزوري باسيف درنا لي زيليمون ديال تريزوري باسيف، او كنشوفوا كنجمعوا الاكتيف بوحديتهم والباسيف بوحديتهم كيعطينا توتال الاكتيف ايتيغال توتال دو باسيف. وكملاحظه بالنسبه للناس اللي ما كيقدروش انهم يعقلوا على كل وحده ولي كلاس ديالها، كاين واحد القضيه اللي ديجا انا كنت كنخدم بها، انني كنت كنكتب 5 وكندير الترقيم ديالها 1 2 على حسب الزوايا ديال رقم 5، وهنا كنعقل عليها رقم 1 رقم 2 رقم 3 رقم 4 و5 5. دونك لان لاكسي سيركيلون باسي سيركيلون كيكونوا في لا ميم كلاس، يعني في لا كلاس 5، غير الاخرى كتكون في لي ريبريك 51 والاخرى في لي ريبريك 55. دونك كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. اللي عجبو الفيديو ما ينساش انه يدير لينا جيم ويبارطاجي مع الاصدقاء ديالكم. نستناونا في البيسود الجاي ان شاء الله اللي غادي نكملوا الكور ديال الكونطابيليتي جينيرال.